إدريس رفع مكانه على من العالمين، ونوح بعده صلواته مع العالمين. عاش 900 خلاف 50 من عمره، صنع سفينة النجا وقال لك لنا عمر. ونزل يونس في بطن الحوت، ربنا بس اللي طول عمره. صالح وهود أنبياء ولوط مع يحيى، أيوب صابوا البلاء بعد العدم يحيى. كتب لموسى النجاة في بيت الفرعون يحيى. مات 40 من داود عوض عليه ربه، اداله سليمان حكم الكون والدنيا وما فيها. يوسف حكم مصر بعد ما سجن فيها. اسحاق يعقوب شعيب هارون قاسوا العذاب فيها. ذو الكفل والياس وما تنساش زكريا، عيسى لما اتولد كان موجود زكريا. نرجع على ابونا ابراهيم لما رموه في النار، المولى نجاه من الكرب العظيم والنار. جبت للمصطفى يا خلايق وازاي تمسوا النار، خلف عليه